خوتي المغاربه، السلام عليكم. اليوم 24 ابريل 2020، جمعه مباركه. الله يرحم جميع الاموات ديالنا ويشافي المرضى، والله يدخل عليكم هاد العواشر وهاد الشهر الابرك بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. هاد العام هذا غادي يكون هاد سيدنا رمضان بواحد الطعم خاص، ماشي بحال العوامات الاخرين، ما كاين لا مسجد لا التقاليد لا داك العائله كتجمع لا حتى حاجه، ولكن غادي يكون طعم جميل الى تغلبنا على هذا الوباء وخرجنا منه باقل الاضرار ان شاء الله. بلادنا بغينا لها غير خير، ولكن باش نتغلبوا عليه يبان لي بين الطريق مازال بعيده، لان واحد العدد ديال المواطنين مازال ما خداوش الدروس، لا من المواطنين لا المسؤولين، من الدروس ديال ايطاليا اسبانيا فرنسا اللي وصلوا الوفيات بالالاف. وواحد الحاجه واحده اخرى، لما عمروا السبيطارات وعمر كلشي ولاو كيختاروا شكون يموت وشكون يبقى حي. شوفوا فين وصلت المنظومه الصحيه ديال الدول المتقدمه جدا. واش لعس هادشي الا طحنا فيه حنايا والمنظومه الصحيه ديالنا مزعزعه، شنو غادي يطرا؟ راه هذا الشيء علاش كان بغيت نثير الانتباه. شوفوا معايا اليوم واحد الفيديو. كان يمكن ليا نجي عند هاد الناس اللي محتجين ونركب فوق الموجه وغادي نبين راسي راني بطل وكندافع على الطبقه الشغيله وكلشي غادي يقول تبارك الله عليك رضا وما عرف شنو. لا، مواقفي واضحه وباينه. كندافع على الحق اولا، كندافع على هاد الناس هادو وهذا الشيء اللي غادي نقول كله لصالحهم، وكندافع على الاقتصاد ديال بلادي وكندافع على بلادي. كتعرفوا هاد الناس كلهم اللي مجمعين تما كلهم كانوا كيشكلوا خطر على راسهم، لان البارح بحال واليوم بحال. تصوروا معايا واحد فيه كوفيد 19، غادي هاد الناس هادو واحد 200 و 300 الخلق غترجع لدارها وغادي ليهم كلهم، لان ما محترمينش السلامه بيناتهم، ديك 2 الامتار بين كل شخص. اولا بغيت نعرف القيد اللي كان تما جالس علاش ما تدخلش، لان راه حنا في الحجر الصحي، راه حنا في حاله الطوارئ. علاش ما تدخلش على الاقل السلامه الناس يكون فرق هادشي، لان لو وقعت شي حاجه الدوله اللي غتحصل فيها، والدوله كما قلت قبيله غتولي في الاخر ملي غتغرق غتولي هادشي غتعطيه الدواء، شي ما تعطيش الدواء واللي غوت غيقول الزروطه. مالنا على هاد الحاله نوصلوا ليها. حاجه واحده اخرى، هاد الناس مساكن اللي كانوا محتجين واحد العدد منهم هذيك الكمامه دايره هنا في عنقه، بحال داروا بحال الشكل ديال البوليسي مع الكاسك. كتشوفوا الموتور عنده الكاسك ومعلقو، حتى كيشوف البوليسي عاد كيعلقو عاد كيديروا في راسو، ما كيفهمش بانه راه السلامه ديالو ماشي قدام البوليسي. علاش غندير انا الكمامه هنايا؟ واحد العدد ديال هاد الناس هادو الكمامات كلهم مستعملينهم يمكن هاد السيمانه كامله وكيستعمل نفس الكمامه، كتبان غير اللاستيك ديالها اللي موسخ، كتبان هي موسخه ماشي جديده. هنا كيلعبوا كلهم بالخطر قبل ما نشوفوا صلب المشكل. دابا غادي نمشيو للمشكل. هاد الناس هادو ملي دويت معاهم قالوا لي لا سينيسيس ما خلصاتهمش لان جلسوا من العمل وما خلصاتهمش لا سينيسيس. انا هادي واحد 10 ايام باش تواصلوا معايا وقاولتهم، قلت لهم انا غنمشي عند الضمان الاجتماعي نسولهم. ملي مشيت لقيت بان هاد المقاوله وهي اكبر مقاوله بناء اللي كاينه عندنا هنايا في اكادير، بحيث مخدمه واحد 1000 ديال الخلق. الحمد لله هاد المقاولات بحال هكا الكبار هادو ملي خصنا نقدموا لهم الدعم، هادو ملي خصنا نعاونوهم ماشي نهرسوهم، لان الا هرسناهم 1000 ديال المواطنين المغاربه ما غاديش يبقاو الخدمه. هذه الاولى. ثانيا هاد ملي كندوي على لا سينيسيس، مشيت عند لا سينيسيس والمدير ديال لا سينيسيس ملي كيقلب قال لي رضا هاد الشركه مخلصه الواجبات ديالها ومديكلاري هاد الناس كاملين، دونك فين كاين الخلل؟ لا سينيسيس كيقول لك خرجنا لهم التعويض، ولجنه اليقظه هي اللي حابسه التعويض، لان بالقطاعات كتشوف القطاع اللي غيتعوض والقطاع اللي ما غيتعوضش، دونك ماشي مشكل ديال الشركه. حاجه واحده اخرى، مديريه الشغل اللي عيطت لها هذا الصباح افادوني واحد السيد تما فادني بواحد البيان ولا واحد لو رابور اللي بان نهار 23 افريل كان المشغل، كانوا النقابات اللي كيمثلوا هاد العمال كلهم في مديريه، وكانوا حتى السلطات المحليه في المديريه الجهويه للشغل، وداروا واحد الاتفاق بانه السيد كيتسالوا، العمال كيتسالوا 15 يوم، كاين اللي كيتسال 3 سيمانات. انا رسالتي لهاد العمال ما كندافعش على المشغل ديالهم، ولكن كندافع على الحق. نقولوا نتوما وقفتوا
نقولوا وقفتوا هذه الشركه. راه كاينه شركه نديم ل 11 عام والعمال مازال كيتسالوا الخلصه ديالهم وكل شيء، وكاينين العمال الناس اللي تلاقيت معاهم وكنتلاقى معاهم اصدقائي كيقول لك بغينا نكون غير بقى خدام، على الاقل واحد العدد ديال الناس غيكونوا خدامين. الا وقفت هذه الشركه هذه كلكم غتشردوا، حتى واحد ما غيشد شي ريال، البنكه غادي كل شيء وسالينا. عند هذه الشركه نفس البنكه اللي عندي انايا وعندي علاقات تما، ملي عيطت لها كتقول لي البنكه لان كاين هذا كوفيد 19 داكشي علاش تعطلنا، ولكن لانقاذ هذه الشركه اللي دخلت للتسويه القضائيه نظرا للصعوبات الماليه اللي عندها، والصعوبات الماليه منين جاتها؟ من واحد العدد ديال المؤسسات ديال الدوله اللي مازال ما خلصوهاش، دونك طاحت في صعوبات ماليه، والبنكه كتقول راني درت ان بلان باش تنقذ هذه الشركه هذه، والفلوس راهما غيديبلوكاو في الاسابيع اللي جايه، وتعطلنا لان كاينه كوفيد. مزيان، هذه الشركه هذه خدامه مع واحد لو بروموتور كبير عقاري كبير في الجهه وعنده مشروع سياحي كبير، وهذه الشركه الا غتخدم. عيطت لهذا المنعش العقاري، دويت معاه لان صديقي عندي علاقه معاه. ملي دويت معاه قال لي لا انا مدوز المارشي لهذه الشركه هذه ان شاء الله، مازال ما عطيتهمش الفلوس، ولكن كنتسناو نشوفوا الوضع في كوفيد 19 هو اللي عطل كل شيء، وحنا غنديبلوكيو الفلوس باش الشركه تاخذ هذه الصفقه هذه وتباشر العمل ديالها. علاش انا درت هذا الفيديو هذا؟ باش هاد العمال يعرفوا شنو كاين، بان انا مع الحق ماشي ما استجوبتهم لا والو، لان بعض الناس اللي دويت معاهم بغاو الطريقه اللي غوات ويقول اللهم انا ضد منكر. انا عندي موقف واحد اخر. اولا الا كانت غير 15 يوم ولا 3 سيمانات اللي كتسالوا المشغل ديالكم، كيف شفت في هذا المحضر ديال المديريه الجهويه للشغل، ومني دويت مع الناس ديال الشغل كيقول لك السيد ما نكرش، السيد عنده ضائقه ماليه، السيد ما عندوش منين يجبدها. ها البنكه كتقول لي رضا راه حنا شنو درنا بان غنقضوا الشركه. لجنه اليقظه كتقول لك انا حابسه التعويض على هاد الناس، دونك ماشي المشغل مديكلاري ومخلص والامور ديالو مقاده. اليوم لاول مره غادي نجي من جهه المشغل ومن جهه، وكنطلب من العمال بان الشركه خصها تنقذ، خصها نضحيو معها ولا نضحيو حتى ما عرفت شنو خصها، مادام مخدم ليا 1000 ديال الخلق، مادام ظروف العمل يعني لا سينيسيس وكل شيء كتخلص، علاش غنجي نوقفها على قبل 15 يوم ولا على 3 سيمانات ديال الخلصه اللي ما عنديش في الوقت اللي موقف هادشي كله؟ ولا المساعدات هي لجنه اليقظه. لجنه اليقظه ما عرفاش واش السيكتور ديال البناء ولا الفلاحه ولا الصيد البحري غندخلوا من لي سيكتور اللي منكوبين ولا غتعوضهم ولا لا. دونك هادشي كيفوت المشغل، كيفوت لا سينيسيس، كيفوت كلشي. كاينه واحد الخليه اللي هي كتدبر هاد الامور هادي. عافاكم. انا النداء ديالي راكم كتلعبوا بالصحه ديالكم. اولا ملي خرجتوا كلكم متجمعين تما، ثانيا الكمامه راه كدار غير نهار ما كاملش، ما كنديروهاش لاسابيع ولا ليامات. ثالثا راه كنديروها ماشي غير كنعلقوها بحال ديكور وصافي غير باش الا جات السلطه نديرها. واحد الحاجه عاوتاني، واحد العدد ما عندهمش الوراق باش يخرجوا من ديورهم، عندهم باش يمشيو للعمل هنا محتاجين والقيد. انا كنلوم السلطات المحليه لان ما دارتش الواجب ديالها، جالسه كتفرج مربع يديها في الوقت اللي كان خصها تفرقهم، في الوقت اللي دير المسافه ديال الامان. الا الناس ما واعيينش، الا الناس ما عارفينش الخطوره ديال هذا الوباء، الله يحفظنا ويحفظكم. راه حنا حاصلين في ورزازات في السجن، نشعلوا غير التلفزيون ونشوفوا الفضيحه اللي واقعه في عدد من الدول، والله ما باقي يخرج شي واحد من دارو الا للضروره. والناس هاد الناس خارجين للضروره، ولكن بيني وبينكم ماشي ضروره، لان ملي كنتسالوا 15 يوم ولا شهر، كاينين الناس اللي كيتسالوا 7 شهور و6 شهور ديال الخلصه وما تخلصوش وصابرين وكيتقاتلوا بين ما الا عرفوا بان المشغل ماشي شفار، الا عرفوا بان المشغل ماشي خازن الفلوس وكيستثمر بحاجه اخرى، نصبروا ونعاون. بالعكس حنا نعاونوا، حنا نضحيو لانقاذ الشركه وانقاذ خصوصا مناصب الشغل. والسيد الوالي الله يخليك، نداء ليك. انا راه اول مره، وهاد الشركه كدرت عليها 2 فيديوهات، انا اللي اول مره كنقولها يجب انقاذ هاد الشركه وانقاذ واحد العدد الشركات اللي غادي يفلسوا، العجله الاقتصاديه في المدينه ولا في الجهه راه خاصها الدور، ولكن الاحترام، السلامه الصحيه ديال المواطنين بواحد الشكل كبير بزاف عاد، لان ما عندناش الحق في الغلط، ولكن ما عندناش الحق باش توقف العجله الاقتصاديه ديال البلاد. الله يسهل علينا وعليكم، وان شاء الله ما غادي يكون غير خير، ونتمناو لهذا الشهر هذا يدوز علينا بالصحه والسلامه واقل اضرار بلادنا.